الوداد اللي مازال شي غموض كبير، زعما الصراحة باقي لحد الان حتى شي واحد ما خرج في ما تعرف والو. ال comité ديال الوداد واش غادي نكملوا ما نكملوش. الحاجة الوحيدة اللي جات في نظري حلات شوية الطريق وزعزعات شوية هي داك le jeune اللي خرج، انس كرامي، ياك؟ انس كرامي un jeune كنظن كيخدم في فرنسا وداك الشيء وعنده شركات وداك الشيء، واللي قال بانه عنده un projet باش يترأس الوداد. ولا كيضعفوا في المنافسين ديال ايت منا باش يبان لك انت بان دوك المنافسين مع هو احسنهم. lièvre. والله اعلم، وانا تنحاول اخويا نبيل. حيت دابا بزاف ديال الناس هاجموا، حنا كنا فاش دار الجمع العام راه قلنا بان ايت منا راه غيترشح وغادي، واخا هو نكر وراه في البداية juste après. هو باغي. هو نكر، وحنا هو راه باغي. قلنا راه ايت منا راه هو اللي كيعطي les primes للعابه، هو اللي كيدير بزاف ديال الحوايج، هو راه خدام déjà في الوداد، هو اللي غادي يقدم المشروع ديالو، راه هو اللي غادي يترأس الوداد. bien sûr هادشي بلا من لا كنقولوا بلا ما لا الهضرة تتقول، واش الهضرة تتقولها نبيل؟ واش متاكد منه هو اللي كان تيعطي les primes للعابه؟ ودابا انا كنقول لك شنو كيوقع، كتقول لي ولا لا، واش هضره ولا لا؟ هادشي اللي كاين، لا هادشي كاين. كاين. لا هادشي كاين. ما عرفتش، زيد كمل. juste après انا ما عرفتش واش هادشي وحده من الجوج، يا هاد الخروج ديال هاد le jeune اللي دوينا عليه باش انه يحط le projet ديالو باش يترأس الوداد هو اللي خلى ايت منا يخرج من رونتو باش يعلن في احدى المقابلات الصحفية على انه راه غادي يترشح. الرئاسة. يعني وعلنها في هذا ال week-end، علنا قال بانه غادي يترشح باش يترأس الوداد، ولا كما قال حمزة الترشيح هو اللي خلاه زعما انا ما نقدرش يتزعزع هو بهذه الطريقة، زعما ما ايت منا واحد اخر نقدر نفهمها، ممكن ايت منا دغيا يتزعزع. ما عرفتش وحده فيهم. دوي على ال deuxième point، دوي على ال deuxième. ال deuxième point هو اللي قلتي، هو واش حنا في صدد صناعة منافسين، bien sûr مع احتراماتنا كاع المنافسين، mais منافسين عاديين قياسا بقيمة الوداد باش تعطى الافضلية الاسم معين. وكنا قلناها هذه 3 شهور، قلنا الا كانت النية هذه 3 شهور قبل ما اول توصل المشكلة ماشي المشكلة. في الاسماء، المشكلة في المشروع. في المشروع حنا projet، oui. ما عندنا حتى شي مشكل، غير هو قلنا غير تكون النية زوينة، حيت الوداد دابا وصلت لهاد الوضع، هي ما غتأهل تقريبا لا كونفدراليه لا حتى شي حاجة الا بشي معجزه. قلنا في الاول، قلنا ما تخليوش، ما تكونش النية ديالكم هي ان تخليو الوداد تا تشوتي لا باش وتا الجمهور تبان. يتخلع وتجي تا دير فيها زعما دور الموقع. سوبرمان. كنتي تفادى جي من الاول. انا جمهور الوداد جمهور متحضر بصح نيت، ماشي لغة خشب، جمهور ديال واعي. اجي في الاول تعطي projet مزيان، واخا كان كينتقدك في شي مواقف سابقه، تعطي projet مزيان وغتواعد بانك غادي تنفذ داك الشيء. ما نظنش بان كاين شي واحد اللي يبغي الضرر لفرقته، يبغيها مزيان. ولكن هاد الاساليب شوية بحال حنا زعما مكلخين، فهمتي؟ بحال زعما حنا راه هادشي واضح. ايت منا كيبقى بالنسبة للوداد راجع عنده فلوس، عنده باكية. ولكن شوف نبيل، mais à part ça، à part الباكيه. غير هو أنا أيت اسمح لي الوداد، أخويا. اسمح لي يا سعيد، سير الوداد أخويا. خصها رئيس اللي دافع على المصالح ديالها، برافو. هو اللي ردها للمكانه برافو. التاريخية ديالها ولا الاصلية ديالها. ما خصهاش رئيس اللي كيتعاير لها مع الغريم. انت خاصك رئيس كما قلتو ولا يدير projet، حط projet ديالو، يجيب لعابه. غادي خاص الوداد ما يحتاج حتى شي حاجة، الوداد ما عمر احتاج لشي واحد. ماشي تجيب ليا انا كرئيس ودير التسيير بحال اللي كنتي تدير مع فراقي اللي كنتي فيهم. برافو سعيد. احتراماتي انا نقول لأنك فشلتي فاس. التسييرين. راك فشلتي. انا احتراماتي لايت منا، ولكن الطريقة باش كنتي تسير، محمديه، راه الوداد هذه راه ماشي محمديه، راه فرقه كبيرة وكبيره بزاف. لا كنتي جيتي وباغي ترجع الوداد وباغي تحط خاص الوداد، راه اي واحد يتمنى يكون الرئيس ديالها ودير السمية ديالك ومرحبا بك. اما باش تجي الوداد مشوف هذاك ال projet ديالك واحد في الاول ومن بعد ونقول المشاكل اللي واقعين فيها دابا، بلاش. حيت الوداد ماشي فرقه ديال البروباغندا. البروباغندا برافو عليك، برافو درتيها عليك. في محمديه، لان هادشي الناس باين واضح. المحمدية يعني واضح. زعما حتى هما حاولوا، mais كتبقى في مدينة صغيرة عزيزه علينا كاملين. Oui. Mais كاين فرق كبير وشاسع جدا ما بين شباب المحمدية والوداد، المستوى يعني جماهيريا ولا شحال ديال ترى المحمدية كلها وداديين ورجاويين. كامل. Voilà، زعما كاين فرق شاسع. Donc الوداد باش يدير بروباغندا، ما تجيش تعلي سميتك، عليتيها في المحمدية على ظهر دوك الناس، جيتي درتي حويجات طلعتي المحمديه، من بعد الوداد ماشي بحال هكا. الناصري راه ما انت يمكن داكشي اللي كلاشيتي به الجمهور ديال الرجاء autant que رئيس ديال المحمديه، يعني ما عندك حتى علاقة بالوداد، عمر ما قال فيه الناصري حتى تقد هكا وهو رئيس ديال الناصري كاع ما الوداد. كنتي تسمعوا كاع اش يقول كاع، تا السيد خدام. اش كيدير الناصري؟ المهم الهضرة ما تيكملهاش لك. انسان ما كعمرو ولكن ما سمع خدام. منه العيب. ولكن ما خدام. تسمع منه العيب. فهمتيني؟ صراحة خدام الله يهضر يقولوها. فيك، mais يقول لك انا هادي تتلقى خدام سيد، راه الفرق راك شايف فين وصلت. وخصنا نعرفوا والجمهور يعرف، وخا الجمهور راه عارف بان اي واحد كيستعمل هاد الكلاشات والطريقة المبتذله راه عرفوها كيغطي على شي حوايج باش يكسب العاطف ديال الجمهور، لانه ما قادرش يكسبوا بطرق اخرى. النصيري كان بالخدمة. كيكسبوا، واخا النصيري كان شبعان معطوب تسييريا، ولكن راه كان كينضي وكتبان على مستوى الألقاب والخدمة راه كان كينضي. كتبان خدمته ساهله. Oui. كتبان ما انت كتشوف دابا. نتمنوا في هاد الجمع العام عاوتاني اللي يديروا مورا ال championnat، شوفوا واش كاين دابا. كيما قلتي ما تعرف والو واش واقع، ما عارف اش واقع، واش هذا غادي يبقى، واش غادي يكمل، ما حتى واحد ما مسوق، ما فهمناش. ما كنا عرفتي راه الناس باش كنقولوا الوداد هذه يا صاحبي راه ماشي شي فرقه دابا صغيرة يا صاحبي. الوداد باش راه نقولوا هو ان جمهور الوداد ولا جميع المكونات تا خلاها فريه، خلاها فريه، خمل. جمهور الوداد مل والله الا ما مل. مقتنعش بالله. بالبرناكي كرئيس ممكن يقود السفينة ديال الوداد البر الامان ولا البر ولا الألقاب شي تشوف فيه راه ما عرفتي علاش حمزة راه ماشي مقتنع على السي عبد المجيد على راسنا وعينينا ومسكين انا وكذا. تنقول باش كيحسوا خدم الجمهور ولا واخا ما عنديش الوصايه. راه المشكل هو ان التوجه الرياضي والكروي في المغرب راه مبني على مشكاره. نسى عليا داكشي ديال حق الجامعة اللي كتجي كتخرج عندك كتقول لك واه الرئيس اللي غيعطي الفلوس تندوي على للفرقة. الوداد اخويا نبيل، تندوي راه على حتى هو الوداد. التوجه. الوداد خصها تكون اقوى من الجامعة، ماشي اقوى، هي والرجاء ماشي اقوى، لان التوجه الرياضي الكروي في المغرب مبني على ان الوداد ولا الرجاء غتكون اقوى من الجامعة ولا يكونوا indépendants، ما كاينش. دابا الرجاء والوداد كي ديبونداو السميات، بودريقه عنده الفلوس، الرجاء غتمشي مزيان، الوداد غيشد ايت منا عنده الفلوس غتمشي مزيان، غيجمع ولكن عنده يديه الفلوس، على ولكن الوداد، ماشي باش الوداد ما يتسير. تبقاش غادي الفلوس راه مزيان. كتوفر لك الامكانيات، هذاك الشيء تما اللي الفلوس بغيت نقول. كتربحك، كتفلوس خاصك تجيب بها لعابه صحاح، كتقربك للربح، خاصك تجيب بها لعابه Voilà. صحاح، تجيب بها حيت عندك فهمتيني؟ des ماشي- outils اخرين، عندك جمهور، عندك شعبية، عندك تاريخ. كاين عده اوراش خصها تصلح في نادي الوداد الرياضي، منها la formation، منها بزاف، منها تكوين بزاف. Oui. بلا ما نبقاو نجبدوا في هاد الاسطوانة عاوتاني اللي الناس ملات منها، مابقاش باغا تسمعها. فهمتيني اخويا نبيل؟ اللي غادي يجي دابا معروف شنو خصو يدير، نقطة عرض زع السطر. خاص هادشي ما خاصوش يكسر، فهمتيني؟ خاصو تحبس، واش فهمتيني؟ راه السنين الاخرى راه كنا تنشوفوا الوداد مزيان، ولكن في هذا العام هذا عشان ماشي تبدا هذيك. خصها لا، ما l'équipe- حبس. غتبدا عاوتاني حبس. l'équipe première. صافي. Prioritaire، ياك l'équipe première prioritaire. هي اللي جايبه، هي اللي عندها ايوا خصك الشعبية. تقاد la situation ديال les joueurs ديالك، شكون اللي غيمشي، شكون اللي شكون غيبقى، غادي شكون يبقى؟ من هادشي اللي بغينا دابا. نعرفوا، راه هادشي اللي بغينا نعرفوا اخويا. من علاش دابا. نهضروا اخويا علاش حمزة؟ يجي رئيس جديد ولا شنو؟ من دابا ادارة تقنية تبقى في الوداد ولا ادارة رياضية تما عارفه اش كدير فيها ولاد الوداد الغايرين على الوداد اللي تيموتوا على الفرقة. وكاين كاين صاحبي لعابه كبار، صاحبي لعبوا في الوداد، لعابه كبار ومدوزين ال professionnel ولاعبين دوليين، راه تندوي راه نجبدوا وما يبغوش يفرقشوا من المضرة، وخدموا معاك فابور. عاد ترجع لهم الوداد كيف كان. كنشوفهم دابا كيخدموا في فرق اخرين وبعاد على فرقتهم، لانك انت اللي هملتيهم وانت اللي ما عطاهمش قيمتهم نبيل. وهذوك الناس راه ناس بعزهم وبنفسهم وبرزقهم، عطاهم ما قيمتهم. كاين شي واحد الظاهرة دابا ديال رجوع الغائبين، عرفتي هذوك اللي غيبوا دي 10 سنين. واحد عرفتي كان الناصري داير blocage. كبير كاع. كبير. ومن اسباب النجاح ديال النصيري هو ان كان موفق في هذا ال blocage، لان كاين بزاف ديال الناس ما كيفيدوا الوداد في التوزه، وما كنتيش كتعرف المحيط ديالو كبير، حيت الاكثرية فيهم بلا ما نقولوا السميات، راه واحد 3 ولا 4 انتم راه عارفين سمياتهم، ما طول الوداد والو. ما يمكنش من بعد 10 سنين راه دابا راجعين. ما يمكنش دار شي واحد. دار الوداديين هذوك تا هما عطاو الوداد، ولكن ما عطاوش داك الشيء اللي عطى النصيري والمكتب ديال النصيري. هادشي اللي كاين. النصيري ما عمر شي رئيس غادي يدوز بحال النصيري. راه الشيء راه واخا ما يكونوش هادو، ما كانوش خصهم يغبروا هاد 10 سنين، لان الشيء الاختلاف راه صحي، ما كانش خصهم يغبروا. راه ما عنديش مشكل ان يكون عندي معارضين اخويا نبيل، هذاك الشيء صحي، ماشي حتى معارضين. لا في ديك الوقيته ما مامنينش بالمشروع ديالي، ولا كتشوف بان التسيير ديالي ماشي هو هذاك، راه صحي هذا الشيء صاحبي. الرؤية غير واضحة زعما الصراحة في الوداد لحد الساعة باقي ما كاين والو.